سرسوره، صحة فطورك سرسوره. صحة فطورك. الله يسلمك، الله يسلمك. كي راكي دايرة؟ لاباس، راكي مليحة؟ والله غير الحمد لله، وانت؟ رمضان complet ما عيطتيليش، ما قلتيليش même pas صحة فطورك. ليه الكذاب، ماشي بعثت لك vocal مع وسمو وزدت بعيط لك البارح، ça répond pas. عيطتي لي البارح كنت راقد، ستك معيط علي على 2 تاع الليل. ايه، 2 تاع الليل ترقد انت؟ 2 تاع انت في الفطار ما ترقدش على 2 تاع. تعبت البارح، تعبت البارح، رقدت. واش بيك؟ سلام البنات، واش راكم البنات؟ ان شاء الله تكونوا جوزتوا نهاركم بخير. واش راكم مع الحريره؟ واش راني حاب يقول لي؟ انا هذا وين كملت المواعين تاوعي. واش راه هذاك اللي يحب اللي كيقول سلام البنات راكم؟ إيه، والله العظيم مول الشيء مول الشيء. مليح مليح والله. لا غير ساره، كي راكي دايرة مع رمضان؟ والله غير كلاتي الكوزينة. انا والله ساعة لقيت الفيديو تاعك، قلت لهم راني نخدم livraison ولا ما على باليش، قلت على بها ما راهيش تعيط سرسوره، راهي خدامه. ايه، خدامه livraison، اسكت برك. قلت لهم قبل ما على باليش واش خدمت. خدمت 15 يوم طيابه في الدار في داري، و15 يوم الاخرانيين راني خدامه livraison، راني ندي الزوج يا للخدمة بالماكله وبكلش. صافي، شفت كيفاش راني. واش تدي؟ الزوج، الزوج. الله يبارك، كريم، كيما قلت لي شي كريم خلعتيني. الزوج الكريم. اي ما شاء الله، ما شاء الله. انا ايا bien. وقتاش تجي تفطر معانا؟ ان شاء الله، والله عرضوني ان شاء الله. اه، ماشي كي نعرضوك زعما تلعبها خشين علينا. والله ما لعبها. فكري معليش، نجو ندوك حنايا بال cortège. انا ما عنديش الزهر، من بكري نضرب بلا سبه، ولا بالي راجلك هو اللي يكمل معايا. انا ما كاش اللي يقتلني معايا راجلك، انا ناجلو ما يقتلنيش، انا راجلك هو اللي الهضرة راهي تعاود. علاش les hommes ماش تعاود؟ علاش الهضرة تعاود؟ non، نقدر نسمع فيك très bien. حاولتي يكتبوا لي، ما على باليش. سمعتيني سرسوره؟ سمعتك سمعتك. كيفاش راك مع رمضان؟ غلبك bien؟ والله الحمد لله، والله bien، normal، كل normal، الحمد لله يا رب. صايمين déjà، رانا صايمين 17 jours. لا والله الحمد لله يا ربي، الواحد يرقد ينوض مع هذيك 8. والله 8 ما تجي بعد ما يدور منها يجي ما يحمي الصوالح اللي جاتك يكون اذن. يأذن. 8:10. شباكي طلعتي، هذه حاجة شباكي طلعتي في رحبه، ميرسي، ربي عندهم يحفظك. بزاف ما شافوناش، عندهم بزاف ما شافوناش رمضان هذا. دوكا هبلوني نغسل، غير حليت ال live حمزة، قلت لهم دوك هو يبعث لي ن accepter، هذا وين حليت، اسكتوا عليا شوية مرضوني بك. شكون؟ ربي يحفظهم ان شاء الله، ربي يحفظهم كاع l'équipe اللي راه مع كاع، ربي يحفظهم اللي سقساو عليا. لا والله غير كاع كاع، ولا غير كامل والله كي تكون. قال لك اعز ثنائي مثل دول المخ، ما شاء الله، الله يحفظك. ربي يحفظكم والله، merci beaucoup. وكيفاش؟ ايه، سمعتك تهضر على الشروط وقبيله كنت نشوف فيك في ال live، commentit لك ما répondit ش، دير روحك ما تشوفش les commentaires زعما. على واش هدرت؟ كنت تهضر على الشروط تاع المراة باش تعيش مهني. واحدة قالت لي كنا نهضروا على الهنا، وحده قالت لي انا طالبين غير الهنا، كي قلت لها الشرطي يا اختي، قلت لها الشرطي تجيب الدراهم لفيها ديرهم في يدها. سلام بليك خويا، واش راك؟ صحاب فطورك. عليكم حمزة. ومين دخلت انت فنصارى تعرفها؟ ومين دخلت؟ بعث لي من عندي. ابقى والدي طارق العروقه، طارق العروقه، ابقى est-ce que دخل من شميلي لعنيس. قال لي اليوم قال لك ساره داروا له هو كرسي الاعتراف، واحد اليوم هو دار لي كرسي الاعتراف ومن بعد كنت معاكم، كنت نشوف في ال live. واو، هو داروا له السيد كرسي الاعتراف له البارح، واليوم راهم بيعاودوا لي انا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته، صحة فطورك محمد. السلام عليكم. سلام. ça va محمد، راك تسمع فينا؟ بلينك راك تسمع؟ ايه، راني نسمع الدقيش. انا تسمع فيا دقيش؟ الصوت وقيلا وجي retard، راني نسمع، انتم تسمعوا فيا؟ طلع طلع. اسمع. راك تسمع فيا ابراهيم حمزة، راك تسمعوا؟ راك تسمع؟ انا نسمع فيك normal دقيش، انا نسمع فيك عادي. ايه parce que منين راني تغسل نسمع فيكم الماعين bien. وكاع. السلام عليكم، صحة فطوركم. Non ماشي. الله يسلمك، انا نسمع، ما رانيش دايرة الحسيه، راني نسمع normal. L'équipe، ça va؟ كي راكم؟ فهمتني صحة حمزه. فطوركم خاوتنا احبابنا. عليه قال لهم باللي انايا ما نخدمش الشغل وما نطيبش ونرقد برك. علاه تخلط؟ علاه تخلط؟ نزعق معكم l'équipe، انا صراحة نعرف عليك على البعد وكان دايرة فيا حاله، والله ما كان والو بيناتنا، وخلصت معنا من ساره ديت العبرة وحلفت انا الزواج. راك تسمع فيا؟ راك تسمع فيا؟ راني نسمع حمزة، راني نسمع حمزة ابراهيم، راني نسمع bien كاع. يلا ما est-ce que راكم قال لي تسمعوا اليوم فيا؟ قال لي اليوم عندك كرسي الاعتراف، مادام ساره هنا تعاوني شويه. تي ساره استغفر. لا، لا، شوف. الغالية. لا. يلا. لازم يسهل تقعد عليك. لا لا، لازم تقعد في بلاصة هكذا، الشعب يدير capture، نطلعوا اسئلة sérieux، هذه ماشي. معليش. لازم هي ديرها. تقعد في محنة. ديرها جلبس فيستي، parce que على بالي بالاسئلة تاعكم تجوع وتعطش وتبرد. شكون اللي حيطرح عليه الاسئله؟ بلينك انت ولا؟ لا لا، هذا دقيش، هذا راه spécialité تاع خدمته، سما هذيك انا خاطيني، انا نطرح اسئله. شفتك la dernière fois تطرح عليه على سبب نغسل. اي شتك شو حقرني حقرني، جبت له les spécialités تاعهم، هو دبر راسهم هو. شحال عندك من سؤال؟ شحال عندك من سؤال؟ والله ماشي بزاف حمزه، ماشي 30 هكذا. اي روح، يلا vas-y هي. مازال مازال، رجع رجع رجع. ساره غير حكمي كرسي وقعدي و يلا partagez نا ال live les hommes، s'il vous plaît، partagez نا ال live شوية خوتي. وزكروت يجي بعد ولا ما يجيش؟ زكروت راه في وهران. ايوا تحلب. ايه. راه عند الوهرانيه. ايه، حزب تاع كيسموه حزب تاع حزب الساف. كما قلت لك يوم راه عند الوهرانيه، الوهرانيه جاو اليوم. انا جيت، راني قعدت كرسي الاعتراف خليتهم يلا. معايا ديال كرسي الاعتراف، روحوا برك. كرسي الاعتراف. السلام عليكم خاوتنا احبابنا. السلام ورحمة حمزة، الله، إن شاء الله مرحبا بك. نتمناو تجاوبنا بكل صراحه. لا لا، نجاوب بكل الله صراحة يا يسلمك. اخي، تعرف نتمناو انه تجاوبنا بكل نجاوب بكل صراحة. صراحه. لا لا، نجاوب بكل صراحه، هذه هضره اخويا العزيز. والسؤال اللي تشوفه راه يحرجك ولا ما تقدر تجاوب عليه، normal تقدر تفوتو حبيبي. يلا صح. بسم الله. D'accord، فهمنا؟ صاير، متفاهمين متفاهمين، نجاوب على كلش انا. نبداو على بركة الله. حمزة، السؤال الأول. إيه. عمرك الحقيقي حمزة، شحال في عمرك سوا سوا؟ انا مش كرسي الاعتراف، هذا كرسي تبرويق. تبلوكا كلش عندي. يا راه همهم الله يستعين. هذه هي ولا تكذب. شوفوا نقول لكم عفسه، من قوة نعرف انا حمزة مليح، غير يكذب نصوني انا ندير طن. l'appareil تاعي، هذيك l'appareil تاعي. هيا. ماذا بيك سارة تعاوني. اي تعاود الهضره. عمري. حمزة، السؤال الأول، شحال هيا عمري. في عمرك exact، عمرك الحقيقي؟ عمري 26. L'appareil داشا، l'appareil خاطرة. ايه l'appareil يعني سيفي، l'appareil يعني سيفي، l'appareil اللي تخدم ولا لا؟ طيط. تسمى تذكروا 24 وانت 26. لا لا، نسيفي l'appareil، والله لا عندي روح l'appareil. راح هذا، فوتو هذا، راح فوتو. هيا فوتوه، معليش من حقك. راح. حنا والله غير سيدي، عمرك الحق فوتو هذا حمزة. ماشي مشكل كاع. راح فوتو فوتو. يا حبيبتي، عافية. Est-ce que راك سعيد في حياتك؟ سعيد في حياتك؟ الحمد لله الحمد لله، شويه، ما كاش اللي راه هاني، ما كاش اللي راه هاني، ما كاش. Est-ce que راك الهضرة تعاود. OK merci. اي تعاود الهضرة من عنده. دقيق دقيق، coupé عاود تطلع، coupé عاود. داير كيتمان بالك، داير كيتمان دقيش. وهكذا هكذا. والو والو، بالك مين يعيطوا لك ال son ينقص. يلا دوك نهبط نعاود نطلع. انا باش انا الهضرة اللي عندي normal، انتم راهي تعاود عندكم. لا، راهي تروح وتجي. Même عندي. Si si، هو يقعد شوية ما يسمعناش. احنا رانا normal، سمعنا ثلاثه. إيه بك هذاك كي تمان ولا عنده تليفون واحد يعيط له ماسنجر ولا. حمزة كيف معاه قولوا الهضرة كامل. ها؟ وصل السلام مولا باش. هذا عنده اسئلة واعره، هذا قالوا يكتبوا الله تاعي، قالوا يكتب، قال انا داخل بها. حمزة دابا sérieux صاحبي، انا نهضروا sérieux. راني sérieux، راني sérieux، راني sérieux، فوت لي غير l'âge برك، راني sérieux. شحال في عمره؟ ابقى يقولوا لي شحال في عمره، شحال في قلبهم هكا ويدير. صوني واحد قال لك 39، واحد قال لك 38، واحد قال لك 45، واحد قال لك زايد في 86. قال لك اول مرة نشوف واحد يحشم بعمره، ماشي question حشمه. لا لا والله ما يحكك، والله ماني حشمه. حب والله ماني حشم. هضره في الصباط. كاين واحد، شوف شوف، والله ماني، كاين واحد هنايا كل يوم متالبني على l'âge وراه يتفرج في ال live، وكل يوم قال لي نجبد لك la date de naissance تاعك، قال لي نجبدها.